السلام عليكم. اولا كنعتذر على عدم تحليل مباراة المغرب والبنين مباشرة بعد نهاية المقابلة، لانني كنت معصب بزاف، معصب على بزاف الامور، معصب اننا فلتنا فرصة كبيرة للوصول الى المباراة النهائية، لان المسار ديالنا كان غادي يسمح لنا بتفادي المنتخبات الكبيرة القوية مع اداء السنغال في دور الربع. معصب لان البنين منتخب عادي جدا، رغم ذلك كنت حذرت منه، كنت درت عليه فيديو، درت عليه لايف تقديمي للمباراة، لدرجة أن بعض الإخوان قالوا لي عطيت منتخب البنين حجم أكبر منه. معصب لأن هذا المنتخب كان كيضم، المنتخب المغربي كان كيضم لاعبين في المستوى يجمع بين عاملي الخبرة، التجربة الإفريقية وكذلك المهارات الفردية. تعصبت لأن هذا المنتخب كيدربو مدرب خبير بالكرة الإفريقية أو بكأس الإفريقية، قضى مدة أقصر منا مع كل من زامبيا والكوت ديفوار، ورغم ذلك فاز معهم بلقب افريقي. مع المنتخب المغربي اكثر من 3 سنوات، بالضبط 40 شهرا. كنت معصب لان هذه الدوره اللي تنظمت في مصر كانت فيها الملاعب جيده، العشب جيد، والجماهير المغربيه والعربيه كانت تساند المنتخب المغربي، على عكس الدورات السابقه اللي كنا كنعانيو منها، سواء نسبه الرطوبه، نسبه الحراره، الملاعب الجوده ديالها ضعيفه، العشب ديالو كان ديما مكرفس. ف ورغم ذلك كان الاقصاء، يعني ملي كتشوف هاد الدور كلها مهيئه، كان الاقصاء امام من؟ امام منتخب البنين الذي لم ينتصر ولو مره واحده في تاريخه الكروي على اسود الاطلس. هذا المنتخب ما عمره ربح في شي ماتش في كاس افريقيا وكيوصل الربع النهائي وما كيوصلش ليه المنتخب المغربي. منتخب عنده لاعبين كيلعبوا في الدرجه الثانيه، الدرجه الثالثه وحتى الدرجه الرابعه، بحال سيسي دالمايدا اللي كيلعب في يوفيل تاون في الدرجه الرابعه في الدوري الانجليزي. تعصبت لانني كنت كنشوف هذه الفتره ما بين 2016 و 2019 بلاص ما نشوفوا المنتخب المغربي كيتحسن اداء ونتيجه بفضل المجهودات ديال الجامعه الملكيه والاموال الطائله اللي كتصرف من فلوس الشعب في المعسكرات التدريبيه، في المنح، في الاسفار، كتمشي هباء منثورا. مرتبه الرابعه والاخيره في الدور الاول لكأس العالم 2018، وإقصاء أمام السناجم واللي نحنا هما السنافر. المنتخب المغربي اللي خسر مع منتخب البنين، بصراحه كنت متوقع الخطه اللي غادي يلعب بها، اللي هي 5-4-1. قلت لكم غادي يلعب خطه دفاعيه اللي يلعب بها ضد المنتخب الكاميروني. كانت نسبه الاستحواذ ديالو 27% في مقابله الكاميرون. كنت كنتوقع نفس الامر بالنسبه لمقابله المغرب، اللي كلشي كان باين. كان خاص ايرفي غانوغ يوجد راسو لكلشي، الخطه البديله او الخطه اللي غادي تنتصر على الخطه الانكماش الدفاعي ديال ميشيل دوسوي. وهو لعب 5-4-1، كيلعب دفاع محوري ثلاثي. هادو ما كيطلعوش، ديما كيبقاو بلاصتهم حدا الحارس، ما كيطلعوش. وكنا حنا حاطين معاهم مهاجم وحيد اللي هو يوسف النصيري، فكان كيسهل عليهم بانهم يراقبوه ويحاصروه وما يخلوش ليه الكره. يعني كان خصك دير الزياده العدديه في الجبهه الهجوميه في الثلث الاخير من الملعب. المهم هذه بالنسبه للحاله ديال يوسف النصيري. دونك كان ثلاثه ما كيطلعوش. شكون اللي كيطلعوا؟ هاد الظاهرين هما اللي كيطلعوا ومعاهم الجناحين. وكتحول الخطه ل 3-4-3، كتولي 3-4-3. هذه في الحاله الهجوميه. وفي الحاله الدفاعيه كيرجعوا هاد الظاهرين كيجلسيو، كتولي هي 5-4-1. بطبيعه الحال حتى هما كيرجعوا يديروا، لانه هو كنعرف الخطوره ديال المنتخب المغربي كتجلى في العرضيات، وفي بطبيعه الحال عنده جناحين جيدين، وكذلك عندنا ظهيرين هجوميين اللي هو نبيل ديرار وكذلك اشرف حكيمي. في الشوط الاول نبيل ديرار ما كانش كيطلع، يعني هذاك الدور الهجومي اللي كان خاصو يديرو ما داروش. وما فهمناش الاصرار ديالو على نبيل ديرار في المقابلات الاربعه كان كيلعب به، ما اختار المقابله ديال جنوب افريقيا لانه كان ديك الساعه بغا يبدل. فلاحظنا بانه نبيل دار عنده 33 سنه، ما كانش بالضروره خاصو يلعب. وخاصو ملي كيشوفوه في التدريب غادي يبان ليه شكون هو اللاعب اللي غادي يمشي، غادي ينجح ليه الخطه في هذاك الماتش. لانه في هذه الخطه في هذا الماتش كتخص تعتمد على جوج حوايج. دائما عندك الجانح الايمن كيطلع كيديكروشي باش كيخلي الظهير الايمن حتى هو باش يدير العرضيات. ونفس بالنسبه للجانح الايسر المغربي مع اللاعب، مع الظهير الايسر. يعني هادشي اللي كان خاصو يدير، امرابط مع اللاعب اشرف حكيمي، وكذلك زياش مع نبيل ديرار. المهم كاين بزاف الامور بالنسبه للمنتخب المغربي
ملي كتشوف انهم سادين لك الاطراف خاصك دوز ديك الساعه لوسط الميدان. والوسط الميدان ملي كاين هاد القضيه عندهم واحد انه هما كيبغيو يمشيو غير النزالات الثنائيه، ولكن ملي كتلعب معاهم واحد ضد واحد ما كيقدروش يقاوموا. فكان خاصنا لاعبين اللي كيقدروا يطلعوا بالو بي، يطلعوا بالكره، نديروا الصعود بالكره، يطلعوا باش يكسروا هاد الخطين بجوجهم. هاد الخطين اللي لاعبين بهم 9 المدافعين، 5 في 4 9 المدافعين، كان خاصو يطلع بالو بي. وافضل طريقه باش انك تكسر بحال هادو ملي كدير المثلثات. ملي كدير المثلثات بحال الطريقه اللي دار المنتخب الجنوب افريقيا ضد المنتخب المصري، لاحظنا هذاك المثلث السريع اللي كانوا لعبوا تمكن دغيا بسرعه من التواجد في المناطق مربع العميد. وخاطر المصريين بطبيعه الحال ما لعبوش كيفاش يدافعوا، ولكن انا باش نعطيكم الحاله بالنسبه كنتي غتدفعوا من الاخطاء، ارتكاب الاخطاء سواء ضربات الخطا ولا ضربات الجزاء. ولاحظنا انه مثلا المنتخب المغربي ملي كيسرع الهجومات ديالو فكيوقع عليه مشكل. حاجه اخرى انه قلت ملي كيسرع الهجمات ديالو، لكن في الغالب ما كانش المنتخب المغربي كيسرع الهجمات ديالو. قلت لكم في اللايف بانه المنتخب البنيني مره كيهجم من الاطراف وكيدير الحملات المضاده السريعه. وهنا فاش قلت المنتخب المغربي خاصو يستغل ملي هما يديروا المرتدات السريعه وحنا نقطعوا عليهم، خصنا نديروا حنا الارتداد السريع من الحاله الدفاعيه الحاله الهجوميه يكون. ولكن حنا عندنا ثقيل كيف كنخليهم فرصه فين يرجعوا بعد 3 المدافعين المحوريين كيبقاو في بلاصتهم، كينزلوا دوك الظاهرين كيرجعوا للاماكن ديالهم، كذلك الجناحين كيرجعوا للاماكن ديالهم. يعني كتولي الهجمه ماشي داك العامل ديال المباغته ديك ديال السرعه ما كداش. وفي المرات القليله فاش كنا كنديروها كنا كنخلقوا لهم مشاكل. اذا هادشي اللي نقدر نقول بالنسبه حاجه اخرى اللي ما عجبتنيش هما كانوا لاعبين فقط بمهاجم واحد. ميكايل بوتي عنده 35 سنه، يعني في الدوري التركي فريق اداناسبور. حاطين لي حنا جوج المدافعين اللي هو كل من رومان سايس ومروان داكوستا، زيدين عليه حتى اللاعب كريم الاحمدي. فاحنا اصلا كان خصنا نديروا الكثافه العدديه في وسط الميدان في الجبهه الهجوميه، مضيعين تقريبا 3 لعابه على لاعب واحد. كون كان غير شي لاعب مثلا خطر كون مثلا غير لويس سواريز ولا كريستيانو رونالدو نقول راه غير جاتو الفرصه راه غادي ندمر. هو اصلا صحيح انه سجل هدفين ديال المنتخب بنين ضد غانا، ولكن ماشي ديك الدرجه انك تحط ليه 3، تحط ليه 2 كيراقبوه وعاد كريم احمدي حتى هو كيساندهم. فكان على الاقل وسيرتو هما وسط الميدان ما عندهم ما كيطلعش، كان حنا نزيدو نطلعو لاعب وسط الميدان هجومي بحال مثلا اسامه الادريسي كنا ندخلو قبل، وسفيان بوفال خصنا ندخلو قبل. تعطل في الشونجمون، ولكن لاحظنا سفيان بوفال اي فوا دخل فخلق المشاكل انه كيطلع بالكره وكيراوغ. فداروا 2 محاولات خطيره جدا وكان غادي تسجل منهم اهداف. التمريره اللي كان دار وضيعها زياش، وهاد التمريره اللي ضيعها هو ضربه راسيه. يعني بينات بانه كان ملي كدير الهجمات السريعه وكدير بالو بي كتطلع بها فكتخلق مشاكل المنتخب البنيني. كان خاصو يزيد في الحاله، كان خاصو يزيد حتى اسامه الادريسي. اسامه الادريسي فاش دخلوا كان في نظري خاصو يقربوا بزاف ليوسف النصيري، كان خاصو يكونوا قريب بزاف ليوسف النصيري باش يخلق لهم مشاكل. هنا يوسف النصيري غادي يكون هنايا والاخر غادي يتقربوا له وغادي عليهم سفيان بوفال. ملي غادي يتقربوا غادي تنوع الحلول الهجوميه بين المراوغه وبين التسديد وتلعب العرضيات وتلعب الثنائيات والمثلثات، غادي تخرجهم من المناطق الدفاعيه ديالهم وغادي يدفعوا من ارتكاب الاخطاء. لكن حنا سهلنا عليهم المأموريه. فالارتداد من الحاله الدفاعيه للحاله الهجوميه كان عندنا بطيء. بقينا كنحاولوا الاصرار على باش نخترقوا من الاطراف هما يسدينهم مزيان. وسط الميدان ما كنقدروش نطلعوا بالكره لانه هما دايرين، كنحاولوا نديروا غير تمريرات عاديه ما درناش تمريرات طويله اللي غادي. ولكن باش دير تمريرات طويله خاص يكون عندك مهاجمين لاعبين مغاربه هنا في هذه المنطقه ما كانوش بزاف، اضافه الى حكيم زياش ما كان في المستوى ديالو للاسف. بالهند تو ضيع بزاف الكرات في التمرير في الشوط الاول. يعني كانوا شي لاعبين اللي كان عندهم نقاط استفهام، ونبيل طيرات هو ما كانش في المستوى. يعني ايرفي رونا كان خاص يشوف، لانه هو اللي كيكون معاهم في التدريب، هو اللي كيكون معاهم في فاش كيديروا هذوك التمارين باش يوجدوا الماتش، لانه عارف الخطه اللي غيلعب بها المنتخب هي 5-4-1 المنتخب البنيني. فكان خاصك دير واحد الخطه اللي غادي تنجح. هاد الخطه اللي قلت لكم هما النقاط المهمه اللي ذكرت هي اللي كان خاصو يلعب عليها، وشوف شكون هما اللاعبين الجاهزين وشكون هما اللاعبين اللي غينجحوا ليه هاد الخطه ديالو. وبان الخطه ديال 4-2-3-1 فهي خطه ولات محفوظه
طريقه اللعب ديال المنتخب المغربي ولات محفوظه، فكان هو خاصو يفاجئ. هو كان عارف الطريقه ديال ديسوية، فكان خاصو يفاجئو بطريقه بديله، ولكن هو اصر على انه يلعب بنفس الاسماء بنفس اللاعبين ويلعب بنفس الخطه، فكانت النتيجه انه الفشل للاسف. خرجنا من الدور الثاني. يعني كان الهدف ديال ايرفيون هو انه يفوت مرحله الربع النهائي باش يكون حسن الانجاز ديال الكان، لكن للاسف هذه المره خرجنا في الدور الثاني امام منتخب بنيني متوسط جدا. باش ما يكونش الفيديو طويل غادي نهضر على مجموعه من الامور بعجاله، وغادي نرجع لها في فيديوهات قادمه ان شاء الله. هذه الملاحظات السلبيه للاسف كنت هضرت عليها قبل الكان ديال 2017، بالضبط في يناير 2017 بعد كاس العالم 2018 في قصية الكان 2019، لكن للاسف لم يتم اصلاحها. وهي اغلب المباريات اللي تسجلت فيها اهداف على المنتخب المغربي كانت عن طريق الضربات الثابته. ضد فنلندا في التحضيرات لكان 2017 بالامارات العربيه المتحده كانت عن طريق ركنيه. ضد مصر في كان 2017. ضد ايران لانه اصلا كان خطا في تموضع اللاعبين المغاربه، كون بوحدوز ما ماركاش علينا كان بامكان الايرانيين يسجلوا علينا، لان بن عطيه وسايس كانا غير متمركزين جيدا. ضد البرتغال ركنيات مرة أخرى. ضد إسبانيا هدف التعادل ديالهم عن طريق الركنية. ضد البنين نفس الأمر يتكرر، وهذا الشيء كيدل على عدم الانتباه لهذه النقطة المهمة. والغريب في الأمر دائما بزاف المرات كيكون داكوستا هو اللي كيتحمل المسؤولية. عندنا مشاكل كثيرة في التعامل مع الضربات الثابتة سواء على مستوى التمركز اللاعبين أو الرقابة على الخصم. المنتخب المغربي في عهد غونا باستثناء مقابلة الطوغو فجميع المنتخبات اللي واجهنا وكتشجع علينا كتسبق علينا هي الهدف ما كنقدروش نربحوها. خسرنا مع فنلندا، مع الكونغو الديمقراطيه، مع هولندا، مصر، ايران، البرتغال، غامبيا، زامبيا، الارجنتين، ودابا البنين، وقبل منها الكاميرون في يونيو 2017 شجع علينا فانسون ابو بكر في ياوندي. هنا غالبا ما يفشل امام المنتخبات التي تطبق خطة الانكماش الدفاعي والاعتماد على الحملات المضادة. كيبقى محتفظ بنفس خططه المعتادة، ما كيلقاش حلول بديلة، وهي اللي خلاتنا نخسروا مباريات بحال ضد مصر في 2017، ايران في كاس العالم 2018، غامبيا في ودية بمراكش، وكذلك مع البنين، رغم توفر النخبة الوطنية على لاعبين مهاريين ولاعبين كانت ألقوا هذا الموسم مع فريقهم. فالامر يعود الى المحدوديه التكتيكيه للمدرب ايرفي. ملي طرحت هذا التساؤل بعد كاس العالم 2018 جاوبوني شي اخوان قالوا لي خلي غونا غيخدم وحنا دابا خلينا نخدم وهانتوما شفتوا النتيجه. في الاخير كنتمنى يكون هذا الفيديو عجبكم، ما تنساوش تكليكوا على جيم، تبارطاجيو هذا الفيديو مع اصدقائكم، وتشتركوا في قناه اسامه سبور. ان شاء الله غادي يكونوا فيديوهات قادمه مازال غادي نهضروا على المنتخب المغربي، شنو الحوايج اللي خاصهم يتصلحوا وشنو الحوايج اللي خاصهم يتبدلوا، ونتمنوا التوفيق للمنتخب المغربي في باقي الاستحقاقات القادمه.